كنت عند صاحبي وراني الفيديو ده مصوره لما حل البوجيهات وغيرهم، لقيت كمية الزيت دي فقلت له الموضوع بسيط متقلقش، الموضوع كله في جوان غطا تكيهات. جبنا جوان غطا تكيهات وفكيته وروقت عليه. زي ما حضرتك شايف، من كتر ما الجوان ناشف انا كنت بطلعه بالمفك لاني ما كنتش قادر ارفع الجوان بايدي، كان لازق وكان ناشف. وانا ببص لقيت في حتت وجع من الجوان تحت، اتلفيتها لاني لو سبت الحتت الوجعة دي تحت الكامة كانت تعمل معايا مشاكل. فانا كنت ببص ومركز في كل التفاصيل اللي تحت الكامة عشان لربما تكون في حاجة وجع انا مش شايفها كويس. حبيت اصور الفيديو ده عشان الكل يستفيد. ولو انت صاحب عربية وشغوف انك انت تعمل التجربة دي، يعتبر التجربة بالتفصيل الممل قدامك وواضحة، بس انا يعتبر في التكفيل كنت بسرع الفيديو عشان الفيديو ما ياخدش وقت طويل، يعني يعتبر باختصار شديد صورت لك الفيديو. اهم حاجة ما تنساش بعد ما تقفل تحط حتتين سيليكون في الفاصل اللي قدام اللي هو بتاع وش التجسيم. ويا ريت يا ريت انبه عليك انك ما تحطش سيليكون في المبيت بتاع الجوان اللي في الغطا، لان ده بيعمل عالي معاك، ممكن انت وبتجرد تقطم الغطا. تاخد بالك من الحته دي كويس. يا دوب انا بحط حتتين في الفاصل القدام اللي هو فاصل وش التجسيمه، وبعد كده بقفل. من حقك تحط في حاله واحده بس في المبيت بتاع الجوان. لو انت عندك كسورات قديمه او عندك شبه تآكل، العربيه سخنت قبل كده منك وحصل ان الوش مش مظبوط، من حقك تحط تشعيره بسيطه بحيث ما تبقاش قلقان من تكفيل وش غطا الجهاز. بس هو يستحسن ما يتحطش، لان السيليكون هيعمل معاك عالي
وممكن يطلب منك غطاء اتكات. اهم حاجة في الشغلانة دي النظافة، تنظف وتروج. حتى المسامير تغسلها كويس، لان دي الواجهة بتاعت المكنة من فوق. ندور